بطريركية الأقباط الأرثوذكس أسقفية الخدمات العامة والاجتماعية مركز قم وامشي يرحب بكم ويقدم لكم تدريب التوجه والحركة مع المدرب باسم فايد والمدربة نيفين فؤاد. مع تحيات مسؤول وحدة الكف البصري عماد رزق. مساء الخير للجميع. احنا النهاردة اللقاء الثالث لتدريبنا التوجه والحركة تحت رعاية أسقفية الخدمات العامة والاجتماعية مركز قم وامشي بأسقفية الخدمات وحدة الكف البصري. طبعا بنرحب بكل اللي موجودين وبنرحب بالأستاذ باسم أستاذة نيفين. أهلا بيكم في المحاضرة الثالثة، وزي ما عودناكم بنديكم فكرة بسيطة كده عن محتويات المحاضرة. النهاردة عندنا أكتر من عنصر. العنصر الأولاني الفرق بين التعليم والتأهيل. العنصر الثاني إمتى نبدأ التعليم وإزاي. العنصر الثالث إزاي نتعامل وننشط الحواس البديلة. العنصر الرابع إزاي نتحرك بمفردنا باستقلال داخل الأماكن المغلقة. نبدأ مع بعض كلنا العنصر الأولاني. أهلا بيك أستاذ باسم. أهلا بيك أستاذ نيفين. محتاجين حضرتك تعرفنا الفرق بين التعليم والتأهيل. التعليم باين من اسمه ان هو التعليم يعني نشأة حاجة جديدة، فده طبيعي ان هو يمنح لمين؟ للأطفال الصغيرين اللي هم نقدر نقول مولودين مكفوفين او عندهم بقايا ابصار. طبعا هنا بنختلف شويه. فالتعليم ان انا بعلم الفئه دي اللي هو الطفل المولود كفيف. طيب بعلمه ايه؟ بعلمه ان هو ينشط حواسه ويشوف بكل حواسه الباقيه لغايه ما وصله لمرحله ما قبل الدراسه او دخول الدراسه اللي هو 5 سنين في المدرسه او 4 سنين للحضانه مثلا، بيصبح زيه زي الشخص السليم العادي جدا، الطفل العادي جدا. التأهيل ده أنا بديه للشخص اللي كف نظره على كبر، إن أنا بعمل له تهيئة من جديد، بظبط حركاته من جديد، بظبط الحواس بتاعته من جديد، إن أنا بنشط حواسه أوفر زيادة. هو ده الفرق بين الاثنين. طب إحنا هنا عندنا مشكلة مع الأشخاص اللي اتولدوا مبصرين وبعد فترة كف بصرهم، أو الأشخاص اللي قضوا فترة من عمرهم يعني هم مولودين مكفوفين وقضوا فترة طويلة بدون تأهيل. عندنا هنا مشكلة مع الفئتين دول. ايه المشكلة دي؟ انه الاشخاص اللي اتولدوا مبصرين ومثلا في سن متأخر شوية بقوا مكفوفين، انا شبعت من الدنيا وانا قضيت فترة كويسة من عمري بشوف، فاديني قاعد بقى وخلاص في الفترة اللي باقية اعيش زي ما اعيش بقى. والاشخاص اللي اتولدوا مكفوفين وما أخدوش نصيبهم وحظهم من التأهيل بيقول لك أنا هاجي بعد الوقت ده كله، وزي ما بيقولوا المصريين يعني بعد ما الشاب ودوه كتاب. نحل المشكلة دي إزاي؟ وأنا هسألك سؤال صغير، هو أنت بقالك كم سنة كفيفة؟ حوالي 30 سنة. ليه ما عملتيش زيهم؟ السبب الأولاني إن أنا ما عملتش زيهم إن أنا كنت عارفة، يعني أنا من أول ما كنت عندي حوالي 16 أو 17 سنة بدأوا يقولوا لي إن أنا يعني كمان فترة هتطول أو تقصر ما نعرفش قد إيه هبقى مش بشوف. وأنا اتعمل لي إعداد أثناء الفترة الانتقالية إن إحنا استغليناها، أو أسرتي استغلت الفترة الانتقالية بدل ما تبقى فترة حزن وكآبة وكده إنها تبقى فترة تعليم. الحاجة التانية إن أنا لما قربت أدخل في فترة الاستقرار كان عندي اختيار من 2، يا إما إن أنا أدخل في الضلمة الحقيقية مش الضلمة البصرية، أو إن أنا أعدل المسار بتاعي وأرجع للنور. فمحدش أبدا بيفضل الضلمة عن النور يعني، فما كانش عندي اختيار تاني، أو ما كنتش بعتبر نفسي في اختيارات، لا أنا لازم أعدل المسار وأرجع تاني لدايرة النور. بالظبط، وهو ده اللي احنا المفروض لازم كل الناس كلها تعمله. انا اساسا حصل لي الموضوع بدايه من 2011، تدرجت الدنيا معايا. طبعا اخدت فتره كانت صعبه شويه، ما كنتش عايز اكلم حد ولا اقابل حد ولا اختلط بحد ولا اي حاجه. كانت الفتره اللي هي الفتره الانتقاليه، بس كان لازم طبعا ان انا اقوم. يعني طبعا احنا زي ما قلنا في المحاضره الاولانيه خالص، اللي بيخليك تقدر تقوم من حاجه زي كده هو العلاقه الروحيه
الجانب العائلي اللي معاك او الاسري والداعمين ليك وارادتك القويه واصرارك ان انت تقوم، لان زي ما احنا قلنا في الاول خالص ان الحياه او الموت هي بايد ربنا مش بايدينا احنا. فانت لازم تقوم ولازم لازم تواصل ولازم تشوف ايه الرساله بتاعتك وايه الهدف من الحياه. الحياه اساسا بلا هدف فملهاش طعم، فلازم يكون في هدف في الحياه، في رساله موجوده في الحياه تسعى اليها وتجتهد ان انت تحققها. فعشان كده كنت لازم اقوم والحمد لله قمت يعني. لكن ما ينفعش ان احنا نعيش في الضلمه او نعيش بلا هدف او نعيش سوري يعني زي اي حاجه موجوده. اصل المرض مش بايدينا، المرض ده وارد ان هو يجي لاي حد، اي حد ايا كان. يعني انا ما توقعتش في يوم من الايام ان انا يحصل لي حاجه زي كده، انا واحد من الناس اهو ما توقعتهاش ابدا، فجاه حصلت حاجه زي كده. اوكي، طب ما هو وارد لاي حد انه يحصل كده، وارد لاي حد يكون سايق عربيه ويحصل حادثه لا قدر الله ويحصل له اي اعاقه ايا كانت وتفر، هيعمل ايه؟ هيكمل حياته ازاي؟ هيقول مش هكمل؟ لا، ما هو ربنا رايد ان هو يكمل الحياه. طب يكمل ازاي؟ يشوف الرساله او الهدف اللي هو ربنا سمح له ان هو يكمله او هيأ له ان هو يكمله ايا كان في المصطلحات وتفر يعني. لكن لازم نشوف الهدف اللي قدامنا ونسعى اليه ونكمل الطريق بتاعنا في الحياه. طيب هنبدأ منين؟ نبدأ من تأهيل الأطفال، دي أهم حاجة في الأول. نبدأ الأطفال الأول بكده نخش على الكبار. نبدأ بالأطفال. اوكي تمام. احنا قلنا في العناصر الأولانية هنبدأ امتى وازاي. بالنسبة للأطفال المولودين مكفوفين هنبدأ معاهم من أول ما هنكتشف ده. في أشخاص بيبانوا من ساعة ولادتهم إن هم مكفوفين، وفي أشخاص بيبانوا بعد 2 أو 3 شهور. ليه؟ لأن الأيام الأولى للولادة أكترية الأطفال بيتساووا فيها. يعني هم أساساً مفيش طفل بيتولد بيشوف، هو كل الأطفال بيبقى حوالي من شهر ل40 يوم هو بيبقى اوريدي مش بيشوف، وبيبدأ يشوف أشباح وأشكال، مستطيلات، مربعات، دواير، حاجات يعني عبارة عن ظلال. وبعد كده بتبتدي تتشكل إنها تتشكل تبقى أبيض وأسود، وبعد شوية يبتدي يشوف الألوان بشكل تدريجي وكده. فعشان كده في بعض الأشخاص نتيجة إن بيبقى ظاهر إنه بيبقوا أحيانا مولودين إن العين نفسها مقفولة أو مش موجودة أو مش متكونة أو شكل من الأشكال الواضحة جدا لأي شخص. وفي أشخاص بيقعدوا ل3 و4 و6 شهور على ما بيبانوا، ومش بيبقى باين قوي إن هل الرؤية منتهية تماما ولا في بعض بقايا إبصار. فبما إن الأطفال عموما في بينهم فروق فردية كتير، فإحنا بمجرد ما هنعرف هنبدأ نعلمهم. هنبدأ نعلمهم. يعني لو عرفت في أول يوم هبدأ أعلمه. ليه؟ لأن الطفل بطبيعته بيخزن، يعني يمكن مش بيبان قوي إن هو بيرد الفعل لكن هو بيخزن. ليه بقول من أول يوم؟ لأن هو لو مولود ظاهر عليه أعراض إن هو كفيف بيبقى عنده ذعر. تخيلوا معانا إنه الدنيا ضلمة وملهاش مفيش مساحة. يعني الشخص لو غمض عينه بيحس إن هو موجود جوه مكان واسع جدا. فتخيلوا الطفل ده اللي هو خرج من رحم الأم وهو حاسس إن الرحم ده يعني حضنه ومدفيه ومديله كل عناصر الأمان، وفجأة لقى نفسه مش عارف هو فيه. فلازم أبدأ كأم إن أنا أحضنه وأطمنه، طبطب عليه وأبوسه، حط وشي على وشه، إيدي على إيديه، وأحقق يعني بنسبة كبيرة كأنه هو لسه جوه بطني. وابتدي أقول له حبيبي أنا بحبك، أنا ماما. شوية بشوية أبتدي أقول له ده بابا، أحط إيدي على وشه، أحط إيدين بابا، أخد إيديه أحطها على وش بابا، وآخد إيدين بابا أحطها على وشه، وبابا يسمعه صوته يقول له أنا بابا، أنا بحبك، أنا بحب فلان. لو في إخوات أكبر، لو في تيتا، لو في جده، بشكل تدريجي. وأبتدي أبقى عاملاله اللي بيتقال عليه نشرة الأخبار من أول يوم. ليه بخلي كل الناس دي كلها بتعمل كده معايا؟ علشان أوسع الدايرة، علشان لو أنا حصل لأي سبب
وبقيت غير متاحة، أنا ماما أقصد، يعني أنا ماما، أنا بقول أنا أقصد ماما، لو لأي سبب بقيت غير متاحة ما يحصلش ذعر عند الطفل. هو بالنسبة له يعني ما بيبقاش عارف الأم غير من ريحتها. لو بدأ يبقى مش شامم ريحة الأم دي يحصل له ذعر. لكن لو بابا بيشيله واخوه او اخته الكبار شويه اللي هم يعني ما يتخافش انهم يأذوه، يعني بيشيلوه، وتيتا وجده وكل الناس الاشخاص اللي هو بيشوفهم او بيلاقيهم موجودين في المحيط بتاعه، يبقى لو حصل ان ماما لاي سبب خرجت او بعد 4 شهور هترجع شغلها او اي ظرف طارئ، هو مش هيفقد عنصر الامان، لا هو هيبقى بالنسبة له ده شيء طبيعي جدا. وانا بقى هفضل زي ما قلت لحضرتك عامله له نشرة اخبار، فلان بقى مش نظيف، وسخ نفسه، فاحنا دلوقتي هاخد فلان احطه تحت الحنفية دي مية، انا هغسل جسمك بالمية عشان انت تبقى نظيف، الله انت بقيت حلو قوي، انت بقيت نظيف. بيعيط عشان جعان، ايه ده انت جعان، طب يلا هنأكل فلان، يلا هنحط الاكل في بقه. احنا عاملين نشرة اخبار طول النهار، ماما رغاية يعني. بالظبط. محدش يقول هو فاهم ايه. الطفل بيسمع وبيحس بكل حاجة وهو جوه بطن امه، فما بالك وهو بدأ خلاص يبقى موجود جوه الدنيا. لا هو الدنيا هتبقى جميلة، وكل ما هيكبر يعني كل ما هيوصل مثلا 4 5 6 شهور هبتدي ازود حاجات تانية. ايه ده انت شعرك منكوش، طب تعالى احنا هنسرح شعره، تعالى بص انا جبت لك فستان جديد تيجي نلبسه، الله جميل. يعني دايما نبقى محوطينه بالكلام الكتير وبالاقبال على الحياه، ما بقاش دايما بجره لان هو يبقى يعني مبوز او قاعد ساكت او خايف انه ماما دي تسيبه وتمشي او كده يعني انت طيب عايزه تقولي ان انت كل ما تعملي حاجه بتقوليها عشان برضه تعرفيه انت بتعملي ايه، دي نقطه، وتخليه مندمج معاكي. نقطه تانية، تالت نقطه ان انت بتساعديه على النطق اسرع، مش كده ولا في حاجه ناقصه؟ طبعا زي ما حضرتك بتقول بالظبط. وابتدي اتابع يعني لما يبقى بقى 6 7 شهور، هل مثلا لما بابا بيجي من بره هو بيتجه ناحيه الصوت؟ هل مثلا لما اخواته بيصحوا يعملوا دوشه الصبح هو بيبتدي يوجه ودانه لاوضتهم؟ يعني هبتدي الاحظ ده علشان ده هيسهل لي امور كتير. طيب انا هيبتدي بقى الدكتور بتاع التغذيه يقول لي اكليه، يعني مثلا بقى عنده 6 شهور مثلا هبتدي عايزه بقى الحسه او ادوقه من الاكل، او ابتدي اعمل اكل بسيط واكله بمعلقه مثلا. هعمل ايه؟ الام الطبيعيه، الطفل الطبيعي، الام بتحط الطفل مثلا في العربيه او في الكرسي بتاعه وش في وش وتبتدي تاكله بالمعلقه. لا، مع الطفل الكفيف انا مش هعمل كده، انا هقعد على كرسي يبقى واسع شويه وهاخد الطفل اخلي ظهره في صدري، يعني هبقى ماسكاه بايديا الشمال وهو ظهره ليا ماسكاه كويس، عشان هو لسه طبعا 6 شهور ده بيبقى لسه الظهر برضو مش قوي والراس مش مستقرة بكفاية، فهخليه هو ظهره على صدري، وهبتدي بإيدي اليمين ألمس شفايفه وابتدي ألحسه من الأكل ده، أقول له افتح بقك أنا هأكلك، ابتدي ألحسه، ابتدي يبقى يعرف الطعوم. لما يبدأ ان هو يعني الاقيه مبسوط ان هو بيلحس وكده، هبتدي اخد حاجة بسيطة على المعلقة واحط دايما، سواء باكله او بديله ببرونة او كده، هو في الوضع اللي انا قلت عليه ده ان هو ظهره ليا وانا ماسكاه كويس بايدي الشمال، مش زي الطفل العادي. طيب هيبدأ بعد شوية مثلا بقى سن 9 10 شهور مثلا، بدأت أحس إن هو بدأ ظهره يبقى كويس، رقبته بدأت تبقى كويسة،
ابتدي بقى اسيبه في الارض علشان يستعد ان هو ممكن بعد شوية يبتدي يقلب جسمه لقدام ويحبي. ممكن كمان اساعده ان انا ابتدي يعني ايه اقلبه مثلا مرة على وشه ومش عارف ايه، بس طبعا في مكان امن، ومكان يعني مش على البلاط مثلا، لا لازم مثلا حاطه حاجه في الارض، لحاف مثلا او مرتبه بسيطه، ويبقى في مكان محدود وانا قاعده عيني في وسط راسي عارفه بعمل ايه كويس. بدأ يحبي، ابتدي اشجعه ان هو يحبي وخلي بالي منه، مبقاش فيه حاجات في متناول ايده يأذي نفسه بيها، او يتخبط في ترابيزه، او يتخبط في اي حاجه محطوطه، واخواته يبقوا واخدين بالهم ان هم ما يقربوش حاجات منه ممكن ان هو يتخبط فيها. يعني انا ابتدي هيئ البيت كله ان هو يحبي. طيب كبر بقى، عدينا بقينا سنه وشويه، هعمل كذا حاجه. اول حاجه ممكن ان انا ابتدي اجيب لعب بتصفر او بتعمل شخاشيخ او كده، اللعب ما تبقاش صامتة، عشان لما اللعبة تجري منه تروح في حتة بعيد يقدر ان هو يجيبها ازاي؟ من صوتها. ممكن كمان اساعده ان انا ابعد مثلا متر وابتدي اشخشخ له باللعبة دي او اصفر له بيها واقول له تعالى خد اللعبة دي مني، مش انت تحب اللعبة دي؟ تعالى خدها. فيبتدي ان هو يحبي ويجي، يبقى هو تعود يوصل لمصدر الصوت. طيب لقيته بدأ بقى ان هو يبقى اقوى، يعني عدينا السنة مثلا الاطفال كلها في السن ده بتبدأ تمشي، هبدأ اسنده مثلا على جنب كنبة، جنب حيطة، جنب حاجة ممكن ان هو يحط ايده وياخد خطوة، وابتدي اظبط له جسمه انه هو لما يمشي يبدأ يبقى مستقيم. الطفل ده ما شافش نماذج يقدر يقلدها، وبناء عليه لازم انا اللي اظبط له جسمه، ان اظبط له رقبته وراسه وايديه ورجله، ان رجله تتحرك في خطوط مستقيمة. انا اللي بعمل كل ده. دي اللازمات اللي كنا قلنا عليها في المحاضرة اللي فاتت. بالظبط كده، عشان اتلاشى ان هو يعني يبقى عنده اي مشاكل ارجع احلها في سن كبير. انا بحلها من اول ما يبقى فيه اي اتجاه لانها تحصل. طيب وده احتمال كبير طبعا، جميل انها تحصل، لان زي ما احنا قلنا هو مش شايف حاجة قدامه خالص، مفيش نموذج بالزبط. قدامه يقدر يهتدي ليه يعني، او يبص له او يعرفه. بالظبط كده. وحاجة كمان، محدش يقول معلش هو كفاية كده او كفاية انه وصل كده. بحب اوجه رسالة مهمة جدا لاولياء الامور. لو شفت ابنك طبيعي زي ولادك العاديين هيبقى طبيعي، لو شفته ناقص هو هيبص لنفسه انه ناقص، والمجتمع هيبص له انه ناقص. انا شايف ابني ازاي هو هيبقى شايف نفسه، والمجتمع هيشوفه. انت شايفه قوي هيبقى قوي، شايفه انسان متكامل هيبقى انسان متكامل، وهكذا. الاطفال في سن السنه بيبداوا يبقوا عايزين يعني ياخدوا الاكل هما من ماما وياكلوا. اوكي، برضو هقعد في نفس الوضع اللي اتكلمت عنه قبل كده، وهبتدي احط طبق قريب منه واخد ايديه اوديها في الطبق، مثلا انا مقطع مثلا موزايه حتت صغيره، ومعلش اسيبه في الاول ممكن يوسخ نفسه شويه، ما اعرف، ممكن ما يعرفش يودي قطعه الاكل دي في بقه او يحطها في مناخيره ويحطها في دقنه، هيحصل. ممكن ان انا اساعد وابتدي اخد ايديه واحطها في بقه، يعني لو هو مش عارف يوصل ايده في بقه هاخد اساعد. بعد شويه ممكن اديله قرقوشه او اديله قطعه من خضار او فاكهه، فص برتقان، عشان هو يبتدي يبقى عنده ممارسة التجربة والخطأ. دي مرحلة يعني من سنة لسنة ونص تقريبا. هي اختلافات فردية في الأعمار، ممكن تزيد شوية تقل شوية، طبعا كل طفل على حسب إمكانياته. ونقطة تانية برضو إن كل الأطفال طبيعي إن هي بتبهدل نفسها وبتبهدل هدومها وبتلحوس نفسها، فده ما يتقالش أول حاجة خالص أنت عشان طفل كفيف مش عارف يعمل كذا، لا، هو كل الاطفال بتعمل كده وكل الامهات بتشتكي من الموضوع ده. بس طبيعي ايه الفرق بين الام دي والام دي؟ ان الام دي فاهمه والام دي مش فاهمه، ففي تلاقي في ام بتزعق للطفل او بتتضايق من الطفل النونو، احنا بنقول الطفل كمان، البيبي مش الطفل كمان. ممكن كمان نستخدم الهايت شير،
في الاكل هيسهل لنا الدنيا شويه. لما يبدا يعرف ياخد الاكل يحطه في بقه، يعني هبتدي بقى ايه اعمله نوع من الاستقلال شويه، ان انا اشيله من على رجلي. وممكن استعمل الهايت شير اللي هو بيبقى كرسي صغنون كده قدامه ترابيزه، ممكن احط له طبق الاكل بتاعه. ممكن كمان ان انا اسيبه، لو انا مثلا عايزه ادخل المطبخ مثلا، ما ينفعش ان انا اسيبه في الارض، انا ما اضمنش هو هيعمل ايه، انا لازم تبقى عيني عليه. فلو مش سايباه مع بابا او مع حد مسؤول، يبقى انا ممكن احطه في العربيه بتاعته، او احطه في الهايت شير، احط له قدامه مثلا لعب بحيث ان هو ما يزهقش او يحس انه محبوس. بصي، او تعالي نتكلم بامكانيات بسيطه. انا ممكن اخليه في الارض عادي، بس امن ان مفيش حاجه تقع عليه. اقفل له حواليه طبعا بمخدات او اي حاجه طريه، ده لو عايزين ندور في امكانيات بسيطه يعني. المهم في النهايه بقى لما تحطيه على الارض تبقي واثقه ان المكان ده امن ليه، مفيش اي حاجه تخبطه او يتخبط فيها او تقع عليه اي حاجه من هذا القبيل. تمام. خصوصا ان هو ممكن يدور بايديه ويتسلق حاجات وكده. احنا لازم ما هو نبقى هيشد حذرين الحاجات جدا وهيشعر وهو مش شايف الحاجه، بس كان هو عاوز يقف، عايز يقوي رجليه عشان يحاول يقف، فهيشد في اي حاجه هو مش شايف ان في حاجه ممكن تروح واقع عليه. فنأمن ان مفيش حاجه تقع عليه من فوق، او ان هو يخبط في اي حاجه من الحاجات اللي موجوده جنب تحت جنب. هنيجي بعد كده في المرحله اللي بعد كده، هنبدا مثلا نتكلم معاه. دي عينه، دي بقه، دي مناخيره، دي ودانه، ماشي. هنبدا بعد كده ننشط الحواس اكتر واكتر واكتر، ماشي. ممكن نسأله، هنيجي في فترة برضو بعد كده نسأله فين عينه. بص، هو ابنك حتى لو ما بيتكلمش بس هو سمعك وفهمك. لما تقول له فين عينه هتلاقيه بيشاور على عينه، لما تقول له فين ودنه هتلاقيه بيشاور على ودنه. الكلام ده بعد سنة ونص هتلاقي الطفل بدأ يستجيب معاك. لكن اعطائك المعلومات ليه بيبقى فعلا زي ما الاستاذه نيفين قالت، من اول يوم الطفل متلقي جيد جدا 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 للمعلومات. طيب شوية هنبدأ نعمل ايه؟ عايزين ننشط الحواس اللي عنده، اللي هو ايه؟ الاربع حواس الباقيين. ما هو طبيعي في حاسه وقعت، ماشي. خلينا نتكلم صراحه، احنا قلنا عشان نحل الموضوع لازم نشوف الموضوع بواقعيه وبصراحه، ما نكذبش على نفسنا في حاجه عشان نقدر نحل الموضوع صح. طيب احنا عندنا 5 حواس، في حاسه وقعت، اوكي. هنعمل ايه؟ هنقوي الاربع حواس الباقيين عشان ما نحسش بفقدان الحاسه دي. طب هنعملها ازاي مع الطفل اللي زي كده؟ هندي مثلا اكزامبل صغير. هنجيب البرتقال. هو طبيعي ماما كانت دوقته طعم البرتقانه، مش كده برضه؟ لما بقى 6 شهور كان بيدوق طعم البرتقال. جت بعد كده ماما قطعت له برتقانه في الطبق، وهو برضه بقى يمد ايده وياكلها. هو ده اللي يعرفه عنه، ما يعرفش حاجه تانية. جبنا البرتقانه، مسكناها له في ايده، دي برتقانه. مسكها بايده، عرف ان البرتقانه ايه؟ مدوره، عرف ملمس القشره بتاعتها، خليته يشمها. كل ده وهي مقفوله بلعب، طبعا انا بسيبه يلعب بيها. خد البرتقانه دي العب بيها، ماشي. شمها، عرف حجمها، عرف ملمس القشره. جيت بعد كده مسكت البرتقانه قشرتها له، قلت له بص دي القشره بتاعت البرتقانه من جوه، بص من بره ملمسها ازاي ومن جوه ملمسها ازاي. احنا بناكل الثمره ما بناكلش القشره. طبعا احنا بنتكلم على حسب السن الطفل اللي قدامنا. مسك القشره، عرف ملمسها من بره، عرف ملمسها من جوه. مسك الثمره وهي مقفوله مش متقطعه من جوه اللي هي البرتقان، شمها لقى الريحه بتاعتها اقوى من بره. تعالى ناكل البرتقانه، ماشي. اديته حته من البرتقانه، ايه رايك؟ مش هي دي البرتقانه؟ طبعا مش بقول كده، طبعا مش البرتقانه دي نفس اللي كانت ماما حطاه لك في الطبق عشان تاكله، اللي هو الفص اللي كانت ماما مقطعاه حتت صغيره. يبقى كده هو عرف ايه؟ عرف البرتقانه عباره عن ايه. هاجي برضو ممكن اديله حته صغيره وما اتكش عليها. اصبر، كل زي ما احنا قلنا هو متلقي جيد للمعلومات، لكن في فتره هيخرج فيها كل المعلومات دي كلها. البرتقانه دي تعالى نقطعها بالنص عشان تبقى نصين، عشان انت تاخد نص واخوك ياخد نص، ماشي. مش انا كده عرفته ان في حاجه اسمها نص؟ طيب تعالى نقطعها 4/4 عشان انت تاخد ربع، بنفس اللفظ. انت تاخد ربع، اخوك ياخد ربع، بابا ياخد ربع، ماما تاخد ربع، بس ما بكترش عن كده، مش عايز حاجه تاني، ماشي. طيب هو مش انا لما بقطع البرتقانه بالنص دي، مش دي حاجه هياخدها بعد كده في المدرسه اسمها القطر برضو؟ تمام. مش هياخد بعد كده حاجه اسمها نص وحاجه اسمها ربع، كل ده هياخده، بس انا مديهوله عارفين
زي فلاش صغير كده وسبته، ما قلتلوش بقى دي عباره عن ايه ولا بتاع ولا اي حاجه، بس عرفته. اجي مره اقول له ايه، انا عاوز اخد ربع برتقانه. هو مسك النص في ايده ومسك الربع في ايده، عرف الحجم ده وعرف الحجم ده، ماشي. كل ده مش فهم كده كل الحاجات، كل حاجه عن البرتقانه مع ربطه بالطعم. يبقى انا كده شغلت كام حاسه؟ شغلت حاسه اللمس، شغلت حاسه الشم، شغلت حاسه التذوق، شغلت حاسه السمع لما قلت له دي برتقانه، دي برتقانه، وده القشر بتاع البرتقانه، ودي الثمره بتاعتها. طيب نيجي نعلمه حاجه تانية بعد كده، عايزين نعرفه ايه هي الحيوانات وايه هي الطبيعه. طيب الحيوانات هنعمل ايه؟ عارفين في جنينه حيوانات بلاستيك كده بتتباع للاطفال، دي نقدر نجيبها بس على شرط، في تلاقي منها حاجات ايه، تلاقي الفيل قد الاسد، قد الخروف، قد المعزه، قد الفار، لا دي ما تنفعش. انا عايز اجيب حيوانات فعلا متناسقه، يعني ما تجيبش الفيل قد الفار او قد الخروف او قد المعزه، لا ما ينفعش. اجيب الفيل حاجه مجسمه ضخمه شويه، اقل منها مثلا الحمار، اقل منه مش عارف ايه، وهكذا. انا عايز التجسيم بتاعها ليه؟ عشان لما الولد يمسك الفيل ويمسك الفار، عرف ان في فرق فظيع في الحجم بين الاثنين. طيب هعمل ايه؟ بص يا حبيبي، ده الفيل، امسك الفيل، مسك الفيل، بدأ يحسس عليه، ابدا اديله معلومات. الفيل ده ضخم جدا جدا، الفيل ده بياكل كذا وكذا وكذا وكذا، تعال نسمع الصوت بتاعه. نسمعه الصوت بتاعه من عن طريق الاصوات اللي عندنا على الكمبيوتر، الانترنت مليان. طيب تعال نشوف الاسد. الاسد ده ملك الغابه، ماشي، عليه شعر حوالين دماغه وبياكل لحوم وشكله زي ما انت شايفه كده. بقولها له كده عادي، مش عيب. احنا زي ما احنا قلنا الكفيف محتاج اللي يكلمه بصراحه، مش يقول له زي ما انت شايف ايه، لا مؤاخذه معلش انا اسف، لا عادي جدا جدا زي ما اتفقنا عليها. طيب زي ما انت شايفه كده يا حبيبي، هو ده الاسد، تعال نسمع صوته. حلو قوي كده، عرفته ده لونه كذا، ربطته بالالوان. طب بالالوان دي في نقطه بس وقعت مني، انا دلوقتي لازم الاول اكون عارف الطفل عندي ده بيشوف ايه. لو بيشوف نور ولا شايف ضلمه ولا شايف نسبه ابصار بسيطه. طيب الطفل اللي شايف نسبة إبصار بسيطة ده بعمل له إيه؟ أنا بستغل الجزء البسيط من الإبصار اللي عنده، إن أنا بحاول أديله معلومات أكتر، بحاول أعرفه الحاجات أكتر. ليه؟ لأنه هيسترجعها فيما بعد، فهتبقى أسهل شوية. وبهتم بيه برضه، بعلمه كل الحاجات اللي إحنا بنقولها. طيب لو الطفل شايف نور بس مش شايف حاجة تانية، أو شايف ضلمة لكن مش شايف حاجة تانية، هاجي أقول له إيه؟ الضلمة اللي أنت شايفها مثلا، تمام، ده اسمه سواد، يعني لون اسود، في العكس بتاعه لون ابيض، ماشي. انا مش عايز حاجه تاني. ما اجيش اقول له في هنا زرار في هاجي اقول له ايه، في زرار في البيت انا بدوس عليه بيدي نور ابيض في البيت عشان نعرف نمشي. مش هاجي اقول له عشان احنا بنشوف وانت ما بتشوفش، لا ما بتتقالش كده طبعا. طيب انا كده عرفت ان في حاجه اسمها الوان. طيب الاسد ده لونه كذا، الفيل ده لونه كذا، البرتقانه اللي احنا كنا عملنا عليها كل الدراسات دي كلها لونها كذا. انا كده ربطت له كل الحاجات كده ايه ببعض مع المعلومات اللي انا بحكيها، والولد كده طلع عنده ايه، معلومات كويسه جدا. طيب نيجي في مرحله تانية، طبيعي ماما وبابا بيغسلوا له وشه وبينضفوا جسمه وبيحموه والكلام ده كله عادي جدا. طيب على سن ال3 سنين مثلا، مش يقدر الطفل ان هو يغسل وشه بنفسه؟ يقدر. طب هيعمل ازاي؟ انا هخش معاه الحمام، ماشي، هخليه يقرب من الحوض، ادي الصابونه، امسك الصابون، اعمل بقى زي ما بابا كان بيعمل في وشك، وغمض عينيك عشان عينيك ما تحرقكش من الصابون. هيعمل نفس اوريدي بالظبط اللي انت كنت بتعمله بالظبط معاه، هيعمله. هيبل هدومه، ماشي، انا عارف انه ممكن يبل هدومه، عارف انه ممكن يبل الكم بتاعه ويبل صدره ولا كلام، عادي، مفيش مشكله، ما هو ده طبيعي ولسه بيتعلم. مين فينا اساسا بيتعلم من غير ما يبوظ؟ يعني عارفين لما يجي حد يتعلم السواقه، يبقى طبيعي ان هو بيعمل اخطاء، طبيعي انه ممكن يخبط، ممكن العربيه ما تطلعش منه، تبطل منه، طبيعي. مفيش حد باول ما بيبدا يتعلم حاجه بيبقى بيرفكت فيها، طبيعي اللي احنا لازم ناخدها ايه، ستيب باي ستيب، خطوه خطوه.
طيب هيجي بعد كده على سن ال3 سنين هيبدا يعمل حاجه زي كده، مره في الثانيه في الثالثه في الرابعه تلاقي الطفل اول ما بيصحى من النوم زي ما احنا علمناه ماشي هيروح يغسل وشه ويغسل سنانه وبعد كده يروح يصلي. ده اللي انت هتعلمه له. طيب ماشي جميل جدا. طيب الطفل ده انا محتاج اعلمه ايه تاني؟ محتاج اعلمه هدومه والهدوم بتاعته. انت هتعلمه الهدوم؟ هعلمه الهدوم. هديله الهدوم بتاعته لما نيجي نلبس. في الاول احنا لما نيجي نلبس طبعا ماما اللي بتلبسه او بابا اللي بيلبسه. طب هيلبسه ايه؟ التيشيرت او الشورت او البنطلون او الفستان. طب بص يا حبيبي التيشيرت ده احنا بنلبس عادي، بس خلي بالك بص التيكت ده بيبقى موجود من ورا مش من قدام. الرسمه دي بتبقى موجوده من قدام، ده لو هي رسمه مطرزه طبعا او رسمه بارزه او طباعه او اي حاجه باينه طبعا من الهدوم اللي هو بيحسها بايديه يعني. التيشيرت ده لونه كذا ماشي. طب الشورت او البنطلون، الشورت او البنطلون بتبقى السوسته او الزراير من قدام ولونه كذا. هو كده عارف ان عنده تيشيرت لونه كذا وعنده شورت لونه كذا ماشي. طب البنت لازم تبقى عارفه يا حبيبتي ان الفستان ده فيه سوسته من ورا او فيه زراير من ورا وشكله كذا ولونه كذا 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 كذا. هي بتحسه وبتعرف شكله لما تحسس عليه. هتعرف اذا كان قط ولا حماله ولا كلوش ولا طويل ولا قصير، كل ده هتعرفه لوحدها. نيجي بعد كده ايه تاني؟ الشوزه بتاعتك نلبسها كذا كذا. خلي طبعا بالنسبه للاطفال بيبقى صنادل، اغلبيه اللبس بتبقى صنادل او سكوتش. خلي البزيم من بره او السكوتش بيفتح لجوه وبخليه حاسس عليها ويعرف. انا بعلمه، مش لازم اخليه يعمل دلوقتي بس. وانا زي ما قالت الاستاذه نادين وانت بتعمل الحاجه انت بتقول، مش بتكبر دماغك تلبسه الشوزه تلبسه تيشيرت تلبسه البنطلون ما بتتكلمش. لا انت كده ما بتعملش حاجه، انت كده بتخيبه مش بتعلمه. لكن وانت بتلبسه قول له احنا هنلبس التيشيرت ده التيكت من ورا عشان الرسمه من قدام، عشان وده لونه كذا كذا. الله ده شكله جميل جدا عليه. بقيه الهدوم بتاعته نفس القصه او الفستان نفس القصه. الشوزه او الصندل نفس القصه. الله احنا هنلبس الشوزه دي عشان احنا خارجين بره لازم نقلع الشبشب بتاع البيت ونلبس الشوزه بتاعتنا عشان نخرج بيها بره باي ماشي. ولما بنلبس الشوزه بنخلي ايه البزيم بتاع الصندل من بره او السكوتش بتاع الكوتش ايه من بره. او الرباط بقى بنقول له احنا دلوقتي بنربط الرباط. قدرنا نعلمه وهو صغير خالص وكده، مش عايز اتك عليه بس هو هيجي له وقت كده قبل ما يروح المدرسه هتلاقيه متعلم ان هو يربطه لوحده. يعني انا بوقف الطفل قدامي ماشي وبمسك ايده وبربط الرباط لغايه ما هو يتعلم ان هو تلاقيه بيقول لك خلاص يا ماما خلاص يا بابا انا هعرف اربطه لوحدي، او انا هعرف اقفل الصندر او الشوزه السكوتش بتاعي لوحدي. طيب هتيجي بعد كده هتلاقي الطفل ده يقول لك لما تيجي نقول له احنا خارجين هيجي يقول لك بابا ماما انا عاوز البس كذا. هو عارف اللبس بتاعه وبدا يختار اللبس بتاعه. مش انا كده بخليه برضو بنمي الشخصيه بتاعته ان هو يبقى ليه راي. نميت الشخصيه بتاعته، خليته ان هو ذو راي مستقل مش مقاد. مش ماما او بابا يروحوا ملبسينه ومنزينه هو ولا عارف لابس ايه ولا مختار اللبس بتاعه ولا عارف لونه ولا عارف شكله ولا عارف اي حاجه خالص. لا انا عايزه طفل عادي جدا. احنا قلنا في الاول التعليم احنا عايزين نوصله ان هو لما يروح المدرسه او الحضانه هو زي الطفل المبسط، مفيش اي ديفرنت خالص بين الاثنين. معنى كده ان هو لما يبقى 7-8 سنين هبتدي بقى اخده معايا محل اللبس بقى واقول له تحب اجيب لك اللون الفلاني ولا اللون الفلاني، عشان هيبدا يبقى عنده وجهه نظر في الالوان. صح طبعا انا بنمي فيه ان هو يختار. الطفل العادي بيحصل معاه كده على فكره. في ابهات او امهات بيحجروا على اطفالهم، ده حقيقي بس طبعا مش حلو. يعني في اب او ام يبقوا نازلين بيبصوا الحاجه دي حلوه. طب انت سالت ابنك هي حلوه ولا وحشه من وجهه نظره؟ انا عارف ان انت طبعا بتختار لابنك الحاجه الحلوه او الحاجه الشيك او الحاجه اللي قد امكانياتك، انا فاهم دي طبعا. لكن في نفس الوقت لازم تشارك ابنك معاه. خلي ابنك يقول لك رايه وتناقشوا معاه من هو طفل صغير. هي دي اللي هتطلع ابنك صديقك، هي دي اللي هتخلي ابنك في سن المراهقه قريب منك ليك وما تشتكيش في سن المراهقه سواء الولد او البنت، لان هو بقى قريب منك. يتعلم معاك على المناقشه، يتعلم معاك على الاختيار في كل حاجه، يتعلم معاك ان مفيش حاجه اسمها كبت. انت ما بتكبتوش، انت ما بتأمروش، ما بتغصبش عليه في حاجه معينه. حتى ذوقه انت مديهوله الحريه فيه. مش هيحس ان هو محبوس بقى او زي ما بيقولوا سجن الاعاقه او كده، ومش هيحس بيه اصلا لان هو مش ناقصه حاجه. بالظبط.
بالظبط. ده الحاجات دي في الاطفال العاديين كمان. أيوة. تمام. هو لو اي اب او اي ام عملوا كده مع اولادهم او بناتهم هيبقوا في سن المراهقه اللي 90% او 80% من المجتمع بتاعنا بيشتكي منه، لا هم مش تعبانين. ليه؟ لان هم بنوا شخصيه حلوه، بنوا شخصيه اجتماعيه، بتعرف تتكلم، تعرف تتناقش، تعرف تتحاور، بنوا شخصيه قريبه من بابا وماما، بقوا اصحابهم بجد، فمش هيتعبوا في الفتره دي بالذات. السؤال ملح. مدام غين قاف، ابني كفيف عنده 8 سنين حتى الآن، مولود، هو مولود كفيف حتى الآن. أنا بأكله بإيديا، واللي انتوا بتقولوه ده مش منطقي خالص ولا طبيعي خالص. نقول ايه؟ شكرا. استاذ عماد، هو حضرتك جربتي تعملي اللي احنا بنقوله؟ لا ما جربتيش. لو حضرتك جربت اللي احنا بنقوله هتلاقي طفلك في سن ال8 سنين هو شخص عادي جدا. لكن احنا ما بنقولش لا، ممكن تبداي تعملي من دلوقتي. ابداي عرفيه الاشياء زي ما حكينا، ابداي عرفيه المأكولات زي ما احنا اتكلمنا، عرفيه اللبس بتاعه زي ما احنا اتكلمنا. كل ما تعملي حاجه معاه عرفيه وابداي اتكلمي معاه. انت كده هتبداي معاه اكنه لسه مولود، لان كده واضح ان حضرتك ما بتدلوش اي معلومات خالص. فاحنا عاوزين نغذيه بالمعلومات الاول، هتلاقي بقى كده استرجاع المعلومات اللي عنده بقى كويس جدا زي الكمبيوتر بالظبط. عشان اطلع نتائج من الكمبيوتر لازم اديله داتا في الاول، اديله معلومات. لكن من غير معلومات هيديني نتائج ازاي؟ فحضرتك تقدري تبداي من عامل النهارده بنفس اللي احنا بنقوله. تعليق بسيط. اتعبي شويه دلوقتي عشان ترتاحي قدام، وعشان لما هو يبقى لوحده العمر الطويل ليكي يعني يبقى هو يعني يقول معلش ماما تعبت معايا، لكن في الآخر أنا بقيت قادر إن أنا أعيش في الدنيا بشكل مستقل ومبسوط وفرحان في الدنيا. مش لما لأي سبب لما يلاقيكي مش موجودة معاه يحس قد إيه أنتي ظلمتيه. هو مش هيقول غير إنك أنتي اللي ظلمتيه. يعني يمكن أكون بقول الكلام ده يعني بأسلوب شوية يعني، لكن ده اللي عمله معايا أبويا. يعني أنا بتكلم مش من فراغ، ده اللي عمله معايا بابا وماما، وطلعوا حتى بقية أفراد أسرتي، حتى الأطفال منهم فاهمين إزاي بيعملوا ده معايا. زي ما قلت قبل كده، أنت شايفة ابنك شكله إيه، المجتمع هيشوفه. لازم تشوفيه قوي وقادر، لازم تشوفيه قادر إن هو يعمل كل حاجة. أكيد حضرتك عندك أطفال تانيين لازم تسويه بيهم. يعني شوفي هم في سن ال8 سنين. وبعدين هقولك حاجة تبسطك، هو مش هياخد نفس الوقت اللي أنا اتكلمت عليه من شوية، لأن هو عقليته أكبر. فهو صدقيني هينبسط. هو ممكن في الأول يبقى كسلان شوية ومش موافقك قوي على اللي بتعمليه، لكن بتشجيعك وبروحك المعنوية العالية هتاخدي أوقات بسيطة جدا وهينبسط هو بعد شوية ما هيلاقي نفسه زيه زي إخواته. ودايما قولي له كده، زيك زي إخواتك، أنت مش ناقصك حاجة، أنت كويس، أنت شاطر، أنت جدع. بص، حاجة تانية كمان، هو سن ال8 سنين مش سن كبير، ده هو في ناس بتبقى أكبر من كده بكتير، هنتكلم عليهم في المحاضرة كمان، وده آخر عنصر كنا هنتكلم فيه. واستاذ عماد طبعا عارف العناصر دي كتير، اكيد مرت عليه كتير يعني، بالذات في المكان اللي هو فيه يعني، اللي هو الناس الكبار اللي برضه ما تعلموش حاجه. فسن ال8 سنين ده سن سهل جدا وبسيط ان انت تقدري تشتغلي معاه وتتعاملي معاه، لان هو لسه برضه يعتبر طفل، لسه ما نضجش. لكن انت بس عليكي بس حبه مجهود شويه، والتشجيع الدائم، ان انت دايما تشجعيه، دايما تشجعيه، حتى لو ما قدرش يعمل الحاجه بطريقه سليمه بدرجه 100%، برضه نشجعه. طب نحاول تاني يا حبيبي، نحاول تاني، نحاول تالت، وهكذا لغايه ما تلاقيه بيوصل لدرجه ان هو يعمل الحاجه بنسبه 100%. سقفي له وخديه في حضنك قوي، هو هيفرح قوي قوي قوي. التشجيع هيوصله والتعليم هيوصله، ان انت تعلميه بالطرق البديله. هو دايما احنا بنقولها دايما على طول، الهدف واحد ولكن الطريق مختلف. حضرتك اللي احنا شرحناه ده كله دلوقتي عشان نخلي الطفل قبل ما يخش المدرسة او الحضانة عنده نفس المعلومات اللي موجودة عند الطفل السليم. على فكرة طيب. عندي حد في المحيط بتاعي هو سنه دلوقتي 6 سنين وبيعمل كل الحاجات اللي احنا قلنا عليها دي بالظبط يعني.
اهم حاجه تبقي واثقه من قدرات ابنك. بصي، فقدان حاسه مش معناه فقدان الانسان. فقدان الحاسه هي يعني نقول ايه، هي تعوق ولكنها لا تمنع. يعني ايه تعوق ولا تمنع؟ هي مش هتمنعه ان هو يعمل بقيه حياته او يمارس باقي حياته، لكن هتقلل من مهاراته شويه. ممكن تقلل. طب هنزودها ازاي او نعمل التعادل ازاي؟ بتنشيط باقي المهارات التانية. ده حقيقي لازم يحصل، ده مش خيال. انا عارف ان في ناس كتير حابب جدا. اقول ملحوظه يا استاذ باسم، ان 90% من الموجودين اعتقد بلايند، يعني مكفوفين، وعاشوا حياتهم باستقلاليه تامه. تمام. ومهما كانوا برضو بيتدربوا بينموا انفسهم. وده شيء حلو ان احنا في 8 سنين احنا يعتبر لسه يعني بنفتح أكرة الباب، يعني ما دخلناش. فده احنا في البداية. دايما في فرصة، والتعليم في الصغر سهل. المهم الإرادة والإصرار. الطفل طبعا انت قلتي احنا ازاي الطفل كان بيحبي، وازاي الطفل ان احنا بنمشيه في الشقة زيه زي الطفل المبصر بالظبط. على فكرة مفيش اي فرق، تمام، زي ما انت قلتي بالظبط. طيب الطفل ده انا محتاج اعرفه الحاجات اللي في البيت. مش انا بخليه يسمع التلفزيون، بخليه يسمع الراديو، بخليه يسمع الكمبيوتر. طب ما انا عايز اعرفه هي ايه الحاجات دي، شكلها ايه. طيب ما هو انا لازم اعمل ايه؟ ان انا اخليه يحسس او يتلمس التلفزيون، ماشي، او الشاشة ايا كان. هو مش هيقلبها على فكرة، هو هيعرف بعد كده بمرور الوقت ازاي يعرف يحسس او يتلمس الحاجة بطريقة سهلة وبسيطة من غير ما يكلبش فيها او يزقها او يتعامل معها بعنف. طيب عرف شكل التلفزيون، عرف شكل الكرسي، عرف شكل الفازة، عرف شكل التلاجة، الديب، عرف شكل كل حاجة في البيت. ومن الاول احنا علمناه ازاي يمشي. طب ما هو طبيعي بعد كده لما اجي اقول له روح يا حبيبي هات لي الريموت بتاع التلفزيون، بقت صعب عليه ان هو يجيب الريموت؟ لا خالص، سهل جدا. لانه عارف شكله. هو عارف شكله. جميل. ممكن يدور عليه فتره طبعا، بس في النهايه ممكن اقول له يعني انا هبسط له الدنيا. ما انا طبعا انا عارف امكانياته. يعني بص يا حبيبي، الريموت على الكرسي، او دور على الريموت على الانتريه وسيبه. هو هيدور في كل الانتريه لغايه ما يوصل للريموت. هو عارف ان ده الريموت بتاع الريسيفر او ده الريموت بتاع LCD. اتفضل يا بابا، اتفضل يا ماما، ادي الريموت. طب مش هو ده برضو اللي بنعمله مع الاطفال اللي هم المبصرين العاديين؟ بالظبط. او ممكن مثلا اقول له افتح الثلاجه مثلا، هات لي مثلا جزرايه وطماطمايه وخياره مثلا. بالظبط. ده طبعا سن مثلا 3 سنين او كده، انا لسه بتكلم في سن كبير. او مثلا روح هات موزه، هات لاختك موزه مثلا، او بالضبط. روح هات لها مثلا برتقانه. هو خلاص هو عارف. طيب ده نتيجه ايه؟ مش ده نتيجه الداتا اللي انت حطيتيها له في الاول، او المعلومات بالزبط. اللي انت غذيتيه بيها في الاول، عن طريق ايه؟ مش العينين، الاربع حواس التانية. بالزبط. وده حقيقي. طب هاجي في مرحله تانية اخليه يعلم ترتيب الدولاب بتاعه وهو طفل. وهو طفل هو عارف ان ده دولاب. طب الدولاب بنحط فيه ايه؟ بنحط فيه الهدوم بتاعتنا. طب انا معايا هدوم ايه؟ معايا شورت، معايا تيشيرت، معايا فستان، معايا ايا كان واتفر الهدوم بتاعتنا. تمام. طب انت مش عرفتيه الالوان بتاعت الهدوم بتاعتي؟ عرفتيه الالوان بتاعت الهدوم بتاعته. هو حاططها، ماشي. ممكن نخليه هو يرتبها كمان، نوع من انواع الاستقلاليه طبعا، بس ده سن 7-8 سنين يعني. تمام. ممكن يطبق هدومه مثلا يعني. يعني دي عايزه متقدمه شويه، 7 أو 8 سنين. 7-8 سنين في الحدود دي. يلا يجي بقى كده ياخدها تطبقها في ايوه، ويحطها هو براحته في المكان اللي هو عاوزها. يجي بقى كده يلا حبيبي عشان نخرج، يقول لي بابا انا هخش البس. خش البس يا حبيبي، خلاص انا مش متدخل في خلاص. جميل. ما هو ده طبعا بعد ما اكون حفظته الالوان طبعا، فعشان كده بقول في مرحله متقدمه شويه. تمام. بس هو دخل، هو عارف التيشيرت بتاعه، وعارف البنطلون، عارف اللبس بتاعه، لبسه وطلع وخرج لوحده. طيب ماما لمسته؟ لا. ماما حتى غسلت له وشه ولا شعره؟ لا. ماما حمته؟ برضه لا. ليه؟ عشان اللي احنا عملناه من سن يوم هو اللي بدأ يطلع معانا في سن 8-9 سنين. ما هو اللي بيزرع زرع، هو الزرع ده هو اللي بيجنيه، مش بيجني غيره. تمام. انا ده اللي انا عايز اوصل له، ان انا عاوزه طفل مستقل، وبالتالي هيطلع شخص مستقل معتمد على نفسه، مش
مش معتمد على الآخرين. هو ده الشخص اللي هيطلع بعد كده معتمد على نفسه. وبصوا أنا أقول لكم إيه، طه حسين ليه أبوه ما عملش زي بقية الناس في نفس الوقت بتاعه؟ هو كان في حد كفيف وصل للمرحلة اللي وصل لها طه حسين في الوقت بتاع طه حسين؟ لا، ما كانش فيه ولا انترنت ولا تدريب ولا تنمية بشرية ولا أي حاجة من الحاجات دي. بالظبط. طب معنى ذلك ان مفيش غير كان طه حسين بس هو اللي كفيف في الوقت ده؟ اكيد لا يعني. بس الوحيد اللي ظهر مين؟ طه حسين، لان ابوه اداله يعني وثق ان ابنه زيه زي الطفل العادي، بدأ ينمي مهاراته، بدأ يأهله لكل حاجة. هو شايف ان ابنه حاجة كبيرة، عشان كده وصل فعلا بقى ابنه حاجة كبيرة. عارفين الرئيس الكندي كانت مامته دايما بتكتب على الأوضة بتاعته الرئيس فلان، ودايما تقول له لما تندهله ما تقولوش يلا، ما تشتموش، كانت تقول له تعالى يا ريس، يا ريس عايزين كذا. انا بتكلم جد على فكره، دي نقدر نقراها في الكتب. وبالتالي فعلا ابنها بقى رئيس جمهوريه في يوم من الايام. لكن لما نيجي ننده الواد يقول له يا زفت يا مش عارف ايه يا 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 يا، انا بقلل منه، فبالتالي هيطلع قليل. هنقول كلنا شتمنا كلنا اتعلمنا، ماشي اوكي مفيش مشكله، بس بقدر. ما هو في ايد تطبطب وايد تعاصب. يعني زي ما انا بعاقب ابني جميل سواء باللفظ الجارح، انا عارف ان ابني حساس نتيجه ان انا ما جرحتوش كتير، فبالتالي لما اقول له على حاجه تجرحه هينجرح فعلا. لما اجرحه عارف امتى هطبطب. لكن ما افضلش انا اللي قصدي اللي في الشتيمه او الاهانه او الجرح ان اغلبيه الناس بتشتم عمال على بطال. لا، احنا ممكن نستعملها كنوع من العقاب. انا مش بقول مش سيبك من الحرام والحرام، مش بتكلم في النقطه دي دلوقتي، لكن بنستعملها نوع من العقاب. لكن امتى؟ مع الطفل اللي انا ما عودتوش على كده، ان لما يسمع شتيمه معينه او ان انا اقول له يا غبي هيزعل ويتضايق. لما انا اقول له انت ما بتفهمش، طبعا الالفاظ دي انا برفضها، انا بدي اكزامبل بس خفيف، تمام؟ فالحاجات دي هي اللي بتطلع الطفل اللي انت بتعمليه. فثقي تماما ان ابنك زيه زي الطفل السليم، مفيش اي فرق بينه وبين اي طفل، وهتوصلي للنتيجه اللي انت عاوزاها لو انت وثقتي في نفسك ووثقتي في طفلك. احنا كده خلصنا تعليم الاطفال، محاضرتنا لسه ما خلصتش، نتقابل معاكم في الجزء الثاني. كل الشكر للأستاذ باسم، وكل الشكر للأستاذة نيفين.